سلام دعنا هبلي كم يصنعكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرزنا يوم حصرت زينات حيزنا قربنا لنا لوام قبل كده دما مساكم كصنحي حفشاو هوسبيتال كورم كبيرو طعنا تግራይ حاجز امبولانس رخيبو قدم جونوسايداو كينات حفشاو هوسبيتال كورم زتمالئن او تحكمنان امبولانسن كم زنبرو زحبره ممحدار ات هوسبيتال يخون امبر بمخنيات ات خوينات ملؤ بملؤ معناون اتا زنبرت امبولانسون كم استقاصلت يገልጽ بوصيتو دما حزب تاختما ابا وهوا ግልጋሎት ሕክምና አዝዩ ይጽገም ከም ዝነበረን ብፍላይ ጡንሳትን ሓራሳትን አዴታት ሰአን አምቡላንስ ይጽገማ ከም ዝነበራ ይገልጽ መምሕዳር ሆስፒታል ሜዲካል ዳይሬክተር ሆስፒታል ኮረም አይተ ሰለሞን ሓጋዚ ጥቅምት 25 2018 ዓመተ ምህረት ቢሮ ጥዕና ትግራይ ሓንቲ አምቡላንስ ንሓፈሻዊ ሆስፒታል ኮረም በሓገዝ ከም ዝሃበ እዚ ድማ ኣብ ከይደ ወሃባ ግልጋሎት ሕክምና ክህልዎ ዝኽእል ረብሓ ዕዙዝ ከም ዝኾነ ገሊጾም ከም ሓበሬታ ርክብ ህዝቢ ሓፈሻዊ ሆስፒታል ኮረም ኣብ ወረዳ እምባላጀ ልዕሊ 19000 ነበርቲ ተጠቀምቲ ዝገብር ፕሮጀክት ዝቀረብ ጽሩይ መስተማይ ህንጸቱ ተመሪቑ ኣብ ወረዳ እምባላጀ ካብ ዘለዋ 49 ትካላት ጽሩይ መስተማይ ካብ ባንክ ዓለም ብፕሮጀክት ዳግመ ሕዌትን ህንጸትን ትግራይ ብዝተረኸበ ኣስታት 37 ሚልዮን ብር ካፒታል በጀት እተን 42 ፕሮጀክት ቀረብ ጽሩይ መስተማይ ሙሉእ ብሙሉእ ጽገነ እንተዛዚሙ ስነ ስርዓት ርክክብ ተገይርልና ኣሎ ነበርቲ ወረዳ እምባላጀ ንዝነበሮም ሕጽረት ጽሩይ መስተማይ መፍትሒ ብምርካቡ ነዚ ተግባራው ዝገበሩ አካላት አመስኪኖም እተን ተጸጊነን ንግልጋሎት በቃዕን ዘለዋ ትካላት ጽሩይ መስተማይ ንኣሳት 19000 ክፋላት ሕብረተሰብ ተጠቀምቲ ከም ዝገብራ ኣተሓባሪ ፕሮጀክት ዳግመ ህንጸትን ሕዌትን ወረዳ እምባላጀ ኣይተ ኪዳነ ገብረ ገሊጾም በዓል ሞያ ክትትልን ገምጋምን ፕሮጀክት ዳግመ ህንጸትን ሕዌትን ትግራይ ኣይተ ሃይለ ስላሴ መረሳ ጽገናተን ትካላት ማይ ሕብረተሰብ ይበጽሖን ዝነበረ ማሕበረ ቁጠባዊ ጸገም ዘቃልል ስለ ዝኾነ ምስ ካልኦት ገበርቲ ሰናይ ትካላት ብምውዳድ ዝስራሕ ዘሎ ምዃኑ ገሊጾም ከም ጸብጻብ ሃፍቱ ብስራት ቤት ጽሕፈት ዳግመ ህንጸትን ሕዌትን ትግራይ ኣብ ወረዳ ሓሓይለን ዝርከባ ኣብያተ ትምህርቲ 70 ኮምፒተርን 480 መጽሓፍትን حاجز أبركيتو اتستجبر حاجز أب كتما فرس ماين زركبا كلته حفشاوي كالاي بركي أبيات تمرتي مالتون ليديا كالاي برك بيت تمرتن ححايل حفشاوي كالاي برك بيت تمرتن نفس وكفن سالسان حموشتن كمبيوتر 120 مصحفتن حانت برينترن بحاجز تبركيت لنيو أتحاباري بروجكت داغم حويتن هنصتن ورد ححايله ايت ارغاو حافتو اتحاجز اكال اتزكاي زلو حويتن داغم هنصتن سرحتن يلو وانا محداري ورد ححايله ايت يمانا حايلو بيت صحفت داغم حويتن هنصتن اب تግራይ بسنك جونوسايداو كينات زعنو تكالات بمصغان ورد ححايله استوهابو طمته لعليلوم كم حبريتا ركب حزبي ورد ححايله أبزت تقصيدو مبال سودان تركن قطرن أشماغلتي كوخنا كم زحريت سودان أفليطا أب هاجر زلو كينات حد نمفتح بأمريكا زغربت أوعيت سلام بمرح درجة خم تقبل زفلت السودان حبرات إمارات عرب كما شماغاليت كم زي تقبل أفليطا أمباسادر السودان أب إندونيسيا ياسير محمد علي أب جاكرتا مزركب ميديا أنتارا أب زغبر وق على محتد كم زرقاقصو هاجرهم نزت سلام قرب تكون تخونت بقدايا شماغلتجن كم زي تسمع مع عبرهم سعود عرب قبصن حبرات عرب إمريتن منغونياتات كوينن كشماغلا بأمريكا تحريم منبارن ززخاخرو اتوم امباسادر نعطقات حمدان دقالو قلت زغون حاجز كم تقبر استرقاقت حبرات إمريت عرب بمنقس السودان قبلنت كم زي باللافليتوم قبصن سعود عربن مس منقس السودان زلوان زمدنا صبق مخانون قبول كم زقبروون زفلتو امباسادر ياسير محمد علي اب كندي إمريت عرب تركن كواتارن اشماغل تكونا بمنقستهم كم زت حاريا مزرابو ميديا انتارا توكيسو قبرك زابير هايلو تصابصيبلنالو
حصرت زيناتات ساعات زازمنا زيناتات تلفزيون تግራይ حزبن كقصل يوم بسنة صحو